العمود الاول، الثاني، الثالث، الرابع، غرزة حشو، 4 سلسلة، هنايا غرزة حشو. هاد الكفة ديال الخدمة كيمشي كامل 4 سلسلة وغرزة حشو. كما كتشوفوا معايا في هاد الكوزه هادي تسدت وفتحت هاد الكوزه هادي كما شفتوا معايا. هاد الكوزه ان شاء الله الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نفتح كوزه هنايا هنا باش تكون عندنا الدورة ديال العنق. بحال بنرجعوا دابا هنايا كنت غادية وكنخدم هكا راجعه على اليمين، وان شاء الله غنفتح كوزه هنا، غادي نوليو راجعين نرجع في الخدمة هنايا على نرجع لليسار هكا كما كتشوفوا معايا هنايا في هذا الشانطيو اللي هو.